عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحب السؤال الذي يسأل عن حكم تربية كلب الحراسة عند المالكية. لا شك أنهم يجيزون كلب الحراسة عند المالكية، وحكم بيعه طبعا فيه اضطراب خلاف إلى 3 أقوال عند المالكية: من ينهى مطلقا ومن من يجيز، يعني بشرط أن يكون داخل في ما أذن فيه، يعني كلب حراسة وصيد وماشية. ومنهم من طبعا يقول الكراهة. هذه هي أقوال المالكي. أما طبعا سألت عن المالكي، أما ما ندين الله به فإنه في حكم تربية الكلب أنه لا يجوز، لأن الحديث فيه واضح، وهو قول النبي عليه الصلاة والسلام: ينقص من أجره كل يوم قراط. وإن كان المالكية أول هذا، قالوا أنه يدل على أنه يجوز اقتناؤه لقوله ينقص من أجره. ما حكم أما حكم بيع الكلب، فالأحاديث التي استدلوا بها من يقول بالجواز مطلقا فهذه طبعا لا يصح منها شيء، كلها ضعيفة، ومنها الموضوع المنكر. أما بالنسبة للصحيح أنه نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن ثمن الكلب.